السلام عليكم الاخوان، معكم زهير سائق شاحنة صغيرة هنا في ايطاليا. اليوم غادي نشارك معكم نهاري من اول لحظة حتى لاخر تسليم ان شاء الله. غادي يكون الوجهة ان شاء الله نابولي. اليوم ان شاء الله نهار غادي نبداه بكري مع 5 ديال الصباح، لحقاش الطريق طويلة حتى نابولي. ولكن اول حاجة القهوة ضروري، القهوة ضروري باش نفيق مزيان، ومن بعد كنوجد الاوراق ديالي والحوايج ديال الخدمة باش ننطلق. من بعد مشينا للشركة هنايا اللي غادي نشارجي منها الحوايج ان شاء الله، حيت السلعة عندي حوايج وكراطن وحوايج شوية غاليين، داكشي علاش كتكون عندك مسؤولية كبيرة، خاصة هاد الحوايج هاد la marque، ما بغيتش نذكر سميت la marque، غالية بزاف. allora عندنا جوج consegne ات ان شاء الله غادي نخويو في نابولي هي الاولى ومن بعد روما، داكشي علاش شارجيت الحوايج ديال روما هما الاولين وعاد ديال نابولي. ومن بعد ما شارجينا الحوايج ديالنا كنطلقوا باذن الله. وهنا من بعد الانطلاقة راه تكون عندك شوية المسؤولية كبيرة، لحقاش صافي خرجتي من الشركة، الحوايج ولاو تحت المسؤولية ديالك انت، السلعة راه دابا تحت المسؤولية ديالك انت. allora تحترم الطريق، تحترم الوقت، تحترم الزبائن les clients اللي غادي تخوي عندهم، تحاول ما تخرجش من l'autoroute، ما تبغيش تنعس في شي مدينة، تخرج زعما من l'autoroute وتنعس في مدينة في شي parking ولا شي حاجة، مسؤولية تما تقدر تشفر، تقدر شي حاجة يمشيو لك الحوايج تولي في المشاكل. لا، من الاحسن كنصح الدراري ديما نعس في l'autoroute، نعس في l'autoroute. l'autoroute كلها في ديك l'autogrill، قهاوي ديال l'autoroute، كل خطره كيجي البوليس كيضرب دوره، كاينين الرمي، كاينين بزاف ديال les fourgons واقفين، كاينين بزاف د الحوايج. alors ديما كتكون مسيكيريزي راسك من الاحسن. وحاجه اخرى اللي كنبغي ننصح بها ديما الدراري، ركز في الطريق، الطريق ما معاهاش اللعب. انا ديما كنقول ركز في الطريق، واخا تبان لك ساهله ولكن ركز في الطريق، وما نسوق حتى نكون مرتاح ومهني وما مستريسيش. وهنا مني وصلت لنابولي وقع لي واحد الموقف، ضحكني. الزبون ما كانش في البلاصة اللي عندي في الاوراق، العنوان اللي عطاني في الاوراق ما فيهش هذاك الزبون اللي خصني نحط عنده الحوايج. اش غادي ندير؟ قلبت ما لقيتش. من بعد اتصلت بالشركة، عاد صحوا لي العنوان، وعاد لقيته في زنقه اخرى بعيدة بشي 4 كيلومتر. ما عندك ما دير، هاد الخدمة كتعلمك الصبر وتتواصل مع الناس. ومن بعد رجعت لروما، خويت الحوايج اللي بقاو عندي ديال الزبون الثاني اللي في روما، خويت لي الحوايج، سينا لي الاوراق، المسائل كلشي مقاده صافي. وشديت الطريق باش نرجع في حالي ان شاء الله لمدينتي. من بعد ما دوزت تقريبا شي يومين لحقاش نابولي بعيدة، وهكذا تتكون الخدمة. وهكذا داز نهاري كسائق شاحنة صغيرة في ايطاليا. اذا عجبك الفيديو خلي like وتعليق وكتب لي شنو بغيتي تشوف في الفيديو الجاي، وتهلاو في ريوسكم، والسلام عليكم.